اصلا بتبقى ماسك الاي ماك في المقلب. لونه جامد جدا. البريدد كيبل ده باللون ده ماشي. اصلا كان في بورت هبلعها من غير. بس اللون عادي. اولا لو عايز تتكلم دلوقتي برضه تمام، بس يعني ايوه انا بتكلم دلوقتي عادي. اقسم بالله اللون جامد فشخ، ما كانش عندي تخيل ابدا ان اللون هيبقى حلو كده. يعني انا صراحة اشحن بيه التليفون. اوكي. سيب لي حاجه شيلها. لفول. بس مفيش حاجة ما فكروش فيها، يعني حاجة أقسم بالله العظيم قمة الاستفزاز. أنا شفت الأنبوكسنج ده 170,000 مرة بس برضه الإحساس ده بيقول إن هو يعني نزيف. أوه بجد ما بتتفك. دي أجمل حاجة. أجمل حاجة. سماعات مش طبيعية. Get started.